بسم الله الرحمن الرحيم. إنه في يومنا هذا الموافق 5 يناير 2023 يتم إطلاق طيور نادي العين لسباق الحمام الزاجل بصنعاء من منطقة مارب، مسافة 120 كيلو. وهذه الطيور المشاركة في هذا السباق، والله يوفق الجميع إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. يلا ابدأوا فكوا، ابدأ فك للطيورة. ما شاء الله تبارك الله. ما شاء الله تبارك الله.